وهنا أنا أوجه رسالة لكل مريض: إن كان لك فقدت في حياتك الصحة، تذكر أن الله أرحم بك من أمك. والله لو أن العافية تشترى لاشتريناها لمرضانا، والله ندفع أموالنا من أجل أن نرتاح ويرتاح أبناؤنا أو يرتاح والدينا المرضى. لكن هل فعلا ربنا عز وجل ترك المريض يتألم ولم يعطيه مقابل؟ سبحانه، أبدا أبدا. ماذا يقول عليه الصلاة والسلام؟ اسمع لهذا الحديث ما أجمله، وهو بشرى لكل مريض. يقول: لا يزال البلاء بالمؤمن حتى يلقى الله وليس معه خطيئة. شوف النظافة، تنظيف للذنوب، تمحيص. يعني أليس هذا جبر؟ عندما يأتي العبد يوم القيامة الذي كان مثلا معه سكر طول عمره، أو كلى طول عمره، أو كان معاقا طول عمره، أو أي مرض من الأمراض، ويتألم منه في حياته، هو تألم 20 30 40 سنة 50 سنة، ثم ماذا؟ ثم ذهب ليلقى الله وليس معه ولا ذنب، فيدخل إلى جنة عرضها السماوات والأرض، ويؤتى بأبأس أهل الدنيا من الذين رضي الله عنهم، فيغمس في الجنة غمسة واحدة، فيقال له: هل مر بك بؤس قط؟ فيقول: ما مر بي بؤس قط. ينسى كل التعب. أليس هذا فيه جبران للمريض؟ بل اسمع لهذا الحديث العظيم. يقول الله تعالى: استزرتك يا ابن آدم فلم تزرني. الله قال: كيف أزورك وأنت الله؟ قال: أما إنك لو عدت عبدي فلان المريض لوجدتني عنده. أليس هذا شرف؟